هاي اجت قوة خرافية، ما ادري شنو ذولا، كلهم حزب الله. سيارات شقد جاي تجي، ويلي يابا. شو ورطك يا كاظم؟ ما تقول شو ورطك؟ باوع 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 باوع. شنو هاي؟ هاي هسه الساعة بالأربعة إلا ثلث الصبح. بس الكاظم تريد يصير زلمة براس العالم. هذا بالاتحادية يقعد قاطع الشارع، فتح السيارة غصبا عليه النجار. وعلى حاليات خالي.